يوميات يوسف. انا ويحيى ديما فرد حكاية، وانا وبستنى عاد فما كان مغامرات، والضحكة ديما اللي فيه ما تنحى كامل الغاز. كثير السرقة وال braquage، قلة حياة ما نلقاش. حطوا لنا like والاشتراك، خلينا نقعد ديما بطال. ياو بطال بطال. هيا نحاول ناخد الصحة نتاعو. هيا هات يدك بابا هات. شتعمل هنا؟ قطع قطع. قدم فيهم الامضاء نتاعو، تنقل عليها الامضاء كيفاش. طلع يا ربي يفيقوش بيها، يا ربي يفيقوش بيها ليه مزيفة. تنسلل للدار نشوف شنو يعملوا. حصل لك الضغفة البهيم. ايه. هيا بسم الله، خلينا نتموا البيع. يا وين ما توش بيهم، ما خرج لي حتى حد. اتفضل انت، شبيها زيك شبيها زيك، ديما وليت عبد لي وجهي، ديما نرى فيك. شنو تحب؟ اسمع يوسف، باش نجي نحكي معاك من الاخر من الاخر. انا خذيت لكم داركم والارض وكل شيء، الوثائق الكل ولد باسمي. يا زي ما الحلم يا ولدي، شارب ولا شبيه حكايتك يعني انت تو؟ يعني تحبني نصدقك ولا كيفاه؟ تحب تصدق صدق، ما تحبش تصدق امورك. باهي هاو في بالي، بارك قلب وجهك عليا. ما عندي وين نمشي انا بابا، تويك داخل داري. اما دارك يجي يا بابا يجي، وين ماشي وين ماشي؟ وعليك يا يوسف قداش نقعد نعاود لك من المرة، قلت لك راهو الارض ولات نتاعي وكل شيء ولات نتاعي بالوثائق باسمي. ماكش حاب تفهم الحكاية هذه، ماكش حاب تصدق امورك راهو. هات ما يثبت. هيا بابا تفضل، هذوما الوراق هذايا هو اللي يثبت ان الارض والاملاك الكل ولات باسمي ومتاعي. لا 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 لا، فما ان في الموضوع فما trafic، انا متاكد اللي انت مفبرك حاجة. اوه يا هم، الله اعلم منين فبركتها ومنين باش نشدك انا تويكا، وعارفك انا انك فبركتهم خاطر انت جمت تمتلكهم وما عندكش وثائق خاصة. لو كان نعرف كيفاش امتلكتهم. اما باش نواجهك يعني انا مازلت حاطط حاجة تحت يدي، يعني ما اتصلتش علي نهائيا. يدي ما نحبش نسمع الكلام هذا كله فارغ عندي انا. توا تهز باجاجك وتخرج عليا انت وبايك من داري. انا مانيش خارج، واللي عنده ريح يضري 10. باهي يا سي سعيد، هذا نشوفوها ما تويك اكيد كان ماكش باش تمشي. يا باش نوريك يا ولدي، قلت لك مانيش ماشي. كأنك ما تفهم كان بالقوة العامة. اي وريني القوة العامة نتاعك. هاي برك. الو oui، هاي جاوني على عين المكان سيد المحامي وسيد الملازم. راهو عندي واحد ما حبش يخرج من الدار، نحبكم تجيبوا عدل المنفذ هكا معاكم، خلي يخرجوا عليا هذا خاطر داري غداري وعندي ما يثبت. بقعت شنو هو الكلام اللي كنت نسمع فيه هذا تو؟ يا ربي يا ربي، يعني انا تو باش راسي نخرج من الدار وليت باسمه، نحب نعرف كيفاش ومنين جاب الوثائق. لطف. بابا اسمعني. وص من غير ما تكمل، في بالي بكل شيء وفي بالي اللي احنا خارجين من الدار تويكا، احنا خارجين ووص. تهنى بابا، الارض ما ضاعتش علينا وكل حتى شيء ما ضاع، هو مفبركم. انا باش نطلع الطريقة اللي فبرك بيها و déjà مصور وانا في فيديو قبل، يعني ما تخافش بابا، باش نرجعوا للدار على رواحنا ان شاء الله. بكاو ان شاء الله، ما اقسم بالله لاني فاهم وانا هذاك كل مرة يطلع لي يحب يسرق مني حاجة، ديما ديما حاطط عينيه على الارض، نحب نعرف علاش. ديما ظاهر على خاطر يحب يقبض فلوس وكل شيء، باش يولي عنده فلوس وملك باهي كل شيء، لقمة باردة. ان شاء الله وكاو نرجعوا لدارنا. هي برا خلينا نمشيو نلمو حوايجنا ونخرجوا. يا ولدي ماش باش تتعدلك بالسهل، راهو مش يعني في بالك هدرك كي خرجنا من الدار راهو والارض وكل شيء باش يرجعوا لنا، على خاطر كنتي مترفك وشد عليك dossier قد راسك. استنى تو نخلصك روحي من المشكلة اللي طيحت روحي فيها هذيا، وبعد نرجع لك ونتلهي بيك، اقسم بالله ما نوريك. هيا انت قلت بروح عليا، بروح عليا انت وبوك، شليك انت ودي اللي ضاع في حياتي، خليني نروح لداري على روحي. اقسموا بالله زيد اللي مش راجل يقعد مش راجل، ورقعة والله رقعة. هيا بابا نمشي وكاهو. ان شاء الله نكشفوا انا هذا. يوميات يوسف. انا ويحيى ديما فرد حكاية. وانا وبست النعال فما كان مغامرات، والضحكة ديما اللي فيه ما تنحى كامل الغاز. كثير الثقة وال braquage، قلة حياة ما نلقاش. حطونا like والاشتراك، خلينا نقعد ديما بطال. ياو بطال بطال.